شايف هذا البروتين اللي يعطونه للدجاج؟ شلون ينوكل هذا؟ وداعت امه ما جاي امثل. يمه وما ينجرع. خلينا نقطع التصوير. وداعت امه خلينا نقطع التصوير، والكعبة نسد التصوير. cut قشمرت. شوف عيوني متوازي. ها يابا شنو هاي صدق عود؟ حجي خلنا نغسل ونرجع نكمل. وداعت امي كأني ما اقدر اكمل والقران. هذا الدكتور هسه متوازي؟ لا عوف الدكتور هسه من تشنج الوضعية كلش. هاي شنو هذا؟ هسه شو نجرب؟ وين وصلنا؟ عصير بالعلج مي، اي هذا اهم شيء مو حار. بسم الله الرحمن، عصير بالعلج مر. بسم الله الرحمن الرحيم. هاي بدن فتيح. طيب شنو بعد الشيبس والبيبسي وداعت امك جاي واحد يلعب باص للثاني هنا. شاذني شلون؟ ويوي هسه اطيب شيء هذا. لو ضالين على هذا زين. اوقف. بقى عندنا اخر منتجين اللي هن احر من ذني حسب ما قالوا لي، هن حتى شكلهن شلون هسه حاشا نعمه الله، هذا صيني ليش يسمونه؟ المهم خلينا نجيب صينية ونرجع لكم. واخيرا اغرب منتجين راح نجربه اللي انت منتظرها واللي انت منتظرها. هذا المنتج شنو؟ بسم الله الرحمن الرحيم. هي راح اسويهم سوا لان هو كلهن من الصين. اقول لك ريحه. شايف هذا البروتين اللي يعطونه للدجاج؟ شلون ينوكل هذا؟ نوب حار. شلون كذا ما شايف اللي طلع لي اكله صيني؟ بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. هذا ما ينوكل، هذا ما ينوكل، مستحيل. بس جيبوا لي شيء. غسل غسل. هذا ما ينوكل. بروتين ما نوب حار، بروتين ما الدجاج. خلينا نعالجها بالفوريو، والله الفوريو خوش يبرد. اذا عجبتكم هاي السلسلة اقدر اسوي لكم اياها سلسلة واجيب لكم اغرب من هذا الاكل. واذا عجبك المقطع دوس لنا like وتعليق مثل وجهك الحلو، وانتظرونا بمقطع ثاني يمكن دمرت نفسي. في امان الله.